اش وقع؟ ما عرفتش اش وقع. انا يمكن داكشي اللي درنا لهم في الدار البيضاء ما نقولش لك. انا انت كتشوف بعينيك الرئيس كاين وسط الملعب، انا ما غاديش الرئيس وسط الملعب تيضرب اللعابه بالرجاء امام الحكم، تيضربهم من سنة mi-temps تيضربهم ال commissaire des matchs كياكل ما عرفتش شنو تياكل الحيوان دخل وصافي. هادشي اللي كاين. كاين 10 ديال الاصابات، كاين 10 ديال الاصابات. دابا les ambulances هما كاينين، هما راه جاو، راه حنا عيطنا لهم. ال consul راه تيشوف بعينيه، كيشوف هادشي اللي واقع. الامن علاش كيضرب الله اعلم، انا ما عرفتش علاش. انا راه كنا تضرب، انا ما عرفتش، انا ما عرفتش، ولكن علاش ما عارفش، انا ما عارفش علاش. ولكن نقول لك من الرئيس راه مسجل، انا ما نعرفش شنو تنقول، راه مسجله القناة الرياضية مسجله. من رئيس فريق تيقول على لعابه الرجاء والمسؤولين نتوما ليهم، وبلا ما نقول لك الكلمة اللي قال اخرى. donc هذه مسالة اللي خطيرة، راه الرياضية مسجله كلشي، راه غادي تخرج داكشي اللي كاين. والله راه حشومه وعيب وعار انك تجي لواحد البلد اللي ما شفتش الله يمسهم وكون ما تقدرش نقتلونا. هادشي اللي بقى، هادشي اللي عطا الله.